نقبض مع احمد. شحال عندهم نص؟ 4. كيفاه؟ شو هذا احمد؟ هذا الابابيل. هذا هو الابابيل. هذا الابابيل. طير الله الابابيل. يبارك. واعطي له تو حجر، اعطي له، جيب تو حجر اجي. الشاب الجزائري السلام عليكم. ومن بعد ان شاء الله عبد الرحمن. هات تو حجر. امي بالله الناس تعرف هذا الزوج كي يسموه؟ ما يعرفوش. اربع شوف. شوف شو الحجر. شو راح تدرك؟ شو قبض حجرة ورا. قبض عمل حنوني ها. ايوه لا يخسف. ها؟ لا لا. وضحني. نقصفكم. طير هذا بالك في حياتك سوف نقصفكم. ما شفتوش انا او قبض الحجر. هو قبضها. احنا ما عندناش النار، احنا عندنا غير احنا في احنا. خوا نشوفوا الاختصاص يقولوا لنا لا هو ولا ماشي هو. دوك نبارطاجوه ان شاء الله بربي. شوفوا هكذا بارطاجيوه ويقولوا لنا اسكو يصبروا من ظهره. نصروا كما ايه جماعه. هذا هو طير الابابيل. وشو راسه قدم ليه سواس ما كي تكون ديما دير العبسه والحجر مازال ما طلع. قدم الراس سواس قدم الراس والبيان الحجره هاي ونزيدوا له الدوزيام ها. شوفوا يا جماعه ها السنه تشوف ها السنه تشوفوا باش نعرفوا. ها راكم تشوفوا هذا هو طير الابابيل. ايه قول لهم هذا هو طير الابابيل اللي ما يعرفوش هذا هو. ها او اضرب. ها اللي يضرب الحبشه. الحبشه.